دورنا الجلاية وحطينا الجلي وخلص الجلي، وجينا عم نفتح الجلاية لقينا الأطباق بعدها مبقحة وريحتها زنخة. شو السبب؟ رح نخبركم بنصيحة اليوم. لأنه نحن بكل بساطة الجلاية رح تكون عم تشتغل على درجة حرارة عالية 90، يعني رح يكون في بقلبها كتير بخار. فنحن إذا خلص البروجرام اللي نحن حاطينه للديش ووشر وما فتحنا الباب، هيدا البخار رح يرجع يتحول لمي ورح يرجع ينزل على الصحون، رح يخليها انها تبقع، وبذات الوقت رح يرجع يعمل عليها ريحة زنخة. فكرمال هيك أهم نقطة، إذا في حال الديش ووشر تبعنا ما بيفتح بابها لوحده أول ما تخلص، ضروري نحن ننطر البروجرام ليخلص ونفتح باب الجلاية لحتى البخار يطلع برا، وهيك بنكون رجعنا أخذنا جلي نظيف وريحته حلوة ومنه مبقع. هذه كانت نصيحتنا، نتمنى تكونوا استفدتوا، وانطرونا بنصيحة منيحة مع توني.